انا كيف عرفتوني من نهار اللي بدا هذا الحساب ما عمري خرجت سبيت واتحدى، ما عمري خرجت لعنت في شي انسان، ما عمري خرجت تنمرت على شي انسان، لانه انا تنمر عليا وتقال عليا البقرة وتخست في وطنيتي وتخست بزاف ديال الحوايج. كنت دائما يمكن ما نقولهاش كنبكي، ولكن كنقول عدالة السماء وعداله الارض باقي تقدر تاخذ لي حقي. وكيف قلت لك اقسم بالله العلي العظيم ما كنجمدش، ولكن كيكون واحد النوع ديال الرضا انه واحد الانسان تعدى عليك بزاف وناس، ماشي نقول انسان واحد، وقد ما طال الزمن او قصر، فهذه الدولة العظيمة اللي سميتها المملكة المغربية بينت انه كلنا سواسيه، ما كاين حتى شي واحد فوق القانون. الله الوطن الملك.